تقلب على les زياج original وحاجه مزيانه ب 150 درهم، ابتداء من 150 درهم. هذا الفيديو هذا ديالك، غتلقى ان شاء الله les زياد ديالك. شوف معايا اخي، نبداو باول زياج عندنا من شركة فونينغ BL 135. les زياج الاخوة اللي كان عليهم واحد الاقبال اللي كبير. كما راكم عارفين، les زياج عندنا كيجيونا في اللون الكحل والابيض. les زياج كيجيونا الاخوان ب5 سوايع continu ديال الاستماع، وبشحال؟ ب 150 درهم. وكاين الموديل الثاني الاخوان، ال BL 500، ال copie والشبيه ديال الايفون. عندك budget اللي قليل، ما قادرش تشري مثلا l'original ديال الايفون، هاد les زياج هادو راه ديالك. تما فيهم 4 سوايع ونص ديال الاستماع ب 200 درهم، 199 درهم غتاخذ les زياد ديالك، ال copie ديال ابل. ندوزو les زياد الاخرين، عندنا BL 129. les زياد الاخوان حتى هما كيجينا بواحد ال batterie اللي واعره، ب 15 ساعة continu ديال la charge. اخوان، كما كتشوفوا، حتى هما راه copie ديال ابل بالجليدات ديالهم. الناس اللي ما كيبغيوش الجليدات راه كاينين هادو كما قلت لكم قبل، والناس اللي كيرتاحوا في الجلادي راه كاين BL 129. هاد les زيات هادو كيبقاو ب 250 درهم. ندوزو les زيات الاخرين اللي عندنا. هاد les زيات هادو اللي كيجي الشكل ديالهم انيق، فيهم واحد اللون ديال البنات والكحل كما كتشوفوا، BL 151 من شركة فونينغ. حتى هما les زيات اللي كيجيونا بواحد المميزات اللي واعرين بزاف في الثمن ديالهم، وهاد les زيات هادو كيبقاو ب 180 درهم. اللهم يسر.